ما تيجي هنا اقول لكم على كلمة وموضوع مهم. كلمة ربطت موضوع ووصلته انه يكون حدث مهم وعظيم جدا موجود في الوطن العربي. لما بيكون في موضوع جديد وبنلاقي دائما وابدا حروف وكتابات ومحركات البحث بتبتدي تتكلم في الوطن العربي. النهارده عندنا حدث مهم جدا هنتابعه مع بعض، ولكن قبل ما نتابع وقبل ما نتكلم عن تفاصيله اتمنى من كل اخواتنا وحبايبنا ان هم يشعرونا بهذا الشعور والاحساس الطيب من خلال هذا المحتوى بعمل اللايك الاولانيه، بعدم يعني مشكورين لو نعمل اشتراك للقناه، نفعل زرار الجرس، نكتب راينا. وصلونا يا جماعه ان احنا نكون دائما وابدا موجودين مع حضراتكم، وتعالوا مع بعض نسمع هذا الحدث المهم اللي نال اعجاب كثير جدا في الوطن العربي. بجد قنبله لابد ان نتحدث عنها من اجل هذه الدولة العظيمة، من أجل هذه الدولة الشقيقة. حابب إن احنا نتابع مع بعض هذا الفيديو ويلا بينا نسمع تفاصيله. واقتصاديا المغرب بيئة آمنة جاذبة، وهو الآن في مرحلة انتشار الاستثمارات في جميع الأقاليم والربوع، وليس في الدار البيضاء أو في العواصم كما كان سابقا لأسباب طبعا وليا. إنما النهاردة تشوف في الأقاليم الجنوبية مثلا، يعني تلاقي في العيون، في طنطان، في مدينة الداخلة، تلاقي في أجادير، في مراكش، في شمالا جنوبا ما شاء الله تبارك الله. حتى في خربجة بيعملوا دلوقتي مصنع الرقائق الإلكترونية ومصانع حديثة متطورة، والبطاريات في القنيطرة وغيره، والبطاريات الكهربائية للسيارات وغيره. ده لأن المغرب سعى لهذا سنوات طويلة، والفن هو قوة ناعمة، والمغرب يملك فنون متنوعة. إضافة إلى كمان سياسيا قبرت قضية البلوجري وانتهت إلى الأبد، ودلوقتي قاب قوسين أو أدنى هتعلن منظمة إرهابية، والجزائر داعمة لها. وفي الكونغرس الأمريكي تقدم نائب ديمقراطي وآخر جمهور، اثنين قدموا مشروع القانون خلاص، وكلها أيام ويعلن هذا التنظيم إرهابي وينتهي هذا الملف الذي عطل المغرب كثيرا وأثر عليه. لكن المغرب الآن دي مرحلته، على الكل أن يتكاتف من أجل هذه المرحلة. شفت ملامح عجبتني جدا. شفنا العرب يتابعون مهرجان موازين بما جابوه من فنانين، وشفنا، وأنا سعدت جدا بحمائي وهو لابس التوني المغربي وبيغني، ولأن حمائي محبوب في مصر ومحبوب في المغرب كمان يعني، وإنسان تقيل، إنسان حلو ولابس التوني. هذا التوني او هذا التيشيرت اللي بقينا نشوف ناس كتير من كل دول العالم بيلبسوه بعد ما حققه المغرب ايضا بدبلوماسيه كره القدم التي لم تكن صدفه، وانما المغاربه في 2000 من 2006 الملك محمد السادس عمل اكاديميه محمد السادس لكره القدم التي خرجت هذه النجوم اللي انت بتشوفها النهارده دي. لم ياتوا صدفه او هبطوا على المغرب، بل انه من حته تانية يعني، او من كواكب اخرى، انما هم مغاربه تعلموا في المغرب في أكاديمية أنشئت لهذا الغرض من 2006، يعني 19 سنة، كام 21 سنة ولا 19 سنة، 19 سنة أنشئت هذه الأكاديمية، ونتاجها اللي أنت شايفه النهاردة ده. النهاردة كمان تشوف في موازين، أنا عجبني ده جدا. شوف ويل سميث بيلبس القفطان المغربي، ودي حركه ذكيه جدا عجبتني. شوف، قلع ولبس القفطان المغربي الرجالي، لان اصل القفطان كان رجالي. يعني جمهور ويل سميث، وهو فنان عالمي، وده نقلته طبعا الصحف ووكالات الانباء، ويشوفوه في بلده. انا مش عارف واضح ولا لا. اهو لبس القفطان ده، قفطان الرجالي، وهو اصل القفطان اصلا، لانه كان ايام المنصور الذهبي، وده كان من السلاطين العظام في المغرب، وكان سلطان قبه وبدا وقف يحكي القفطان ايه وطرزه ازاي وده ايه. ودي رسائل مهمه جدا. والمغرب عاصمه الانوار، بيئه جاذبه للفن. النهارده بنشوف ما شاء الله تبارك الله انتاج عالمي للسينما هنا، افلام عالميه بتتصور في المغرب. شفت فيلم انا مسلسل آسر ياسين اسمه 8، لقيته على شاهد واتفرجت عليه، لقيته متصور في المغرب، اجزاء منه، حلقات منه متصوره في المغرب هنا، وحاجه جميله جدا. اسمه 8 لآسر ياسين على شاهد. بقينا نشوف
ده عمل دؤوب، ده لم يأتي صدفة. بل وحمائي لما شفته فكرة التيشيرت وتيشيرت المنتخب اللي أصبح علامة من بعد كأس العالم 2003 البلوزاريو وانتهت إلى الأبد. ودلوقتي قاب قوسين أو أدنى هتعلن منظمة إرهابية والجزائر داعمة لها. وفي الكونغرس الأمريكي تقدم نائب ديمقراطي وآخر جمهور، اثنين قدموا مشروع القانون خلاص، وكلها أيام ويعلن هذا التنظيم إرهابي وينتهي هذا الملف الذي عطل المغرب كثيرا وأثر عليه. لكن المغرب الآن دي مرحلته، وعلى الكل أن يتكاتف من أجل هذه المرحلة. شفت ملامح عجبتني جدا. شفنا العرب يتابعون مهرجان موازين بما جابوه من فنانين، وشفنا وأنا سعدت جدا بحمائي وهو لابس التوني المغربي وبيغني، ولأن حمائي محبوب في مصر ومحبوب في المغرب كمان يعني، وإنسان تقيل، إنسان حلو ولابس التوني. هذا التوني او هذا التيشيرت اللي بقينا نشوف ناس كتير من كل دول العالم بيلبسوه بعد ما حققه المغرب ايضا بدبلوماسيه كره القدم التي لم تكن صدفه، وانما المغاربه في 2000 من 2006 الملك محمد السادس عمل اكاديميه محمد السادس لكره القدم التي خرجت هذه النجوم اللي انت بتشوفها النهارده دي. لم ياتوا صدفه او هبطوا على المغرب، بل انه من حته تانية يعني او من كواكب اخرى، انما هم مغاربه تعلموا في المغرب في أكاديمية أنشئت لهذا الغرض من 2006 يعني 19 سنة كام 21 سنة ولا 19 سنة 19 سنة أنشئت هذه الأكاديمية، ونتاجها اللي أنت شايفه النهاردة ده. النهاردة كمان تشوف في موازين، أنا عجبني ده جدا. شوف ويل سميث بيلبس القفطان المغربي ودي حركه ذكيه جدا عجبتني. شوف قلع ولبس القفطان المغربي الرجالي، لان اصل القفطان كان رجالي. يعني جمهور ويل سميث وهو فنان عالمي، وده نقلته طبعا الصحف ووكالات الانباء ويشوفوه في بلده. انا مش عارف واضح ولا لا. اهو لبس القفطان ده قفطان الرجالي وهو اصل القفطان. الحمد لله على السلامة بعد رجوعكم لينا. الحمد لله على السلامة بعد ما سمعتم هذا الحدث، بعد ما سمعتم هذه الموسوعة اللي لابد كان يتم سماعها، وان احنا كلنا نكون على دراية بيها. ما ينفعش يكون في حدث موجود على ساحات الشاشات او على السوشيال ميديا من غير ما نجيبه لحضراتكم ونتكلم فيه. بجد بشكركم جدا، بشكر كل حد دعمنا باللايك، كل حد كتب رأيه في الفيديو بتاعنا، عاجز عن شكركم. شكرا ليكم يا احلى اخوات، واجمل حد في الدنيا دعمني وقف جنبي وساندني وساعدني في كل شيء بقدمه لحضراتكم. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.